خضة كبيرة رح تقلب المقاييس بعالم المرئي والمسموع. جهاز الريموت كنترول رح يصير جزء من الماضي. بس لحظة، يعني لو سمحت، بلشنا نفوت شوي على عالمنا أكثر على ال TV، فيك توضح أكثر؟ علامة استفهام كبيرة رح تنطرح حول فليكس. شو خص؟ شو يعني؟ كبسة وحدة رح تفوت الأخبار ببعضها، ورح تفوت المسلسلات بالرياضة والأفلام بالموسيقى. أوف. شايف إنجاز كبير عم بكمل مسيرة النتفليكس، وهالمرة الإنجاز جاي من السما. نزلوا تطبيق سما فليكس واحصلوا live على كل المحطات المحلية العربية والعالمية، beIN، OSN، VOD، Music and Kids Channels، وفيكن تعملوا catch up شهر لورا. كل هيدا بس ب 40,000 ليرة بالشهر. مع سما فليكس تحكموا بالعالم.